السلام الاخوان، لاباس عليكم؟ بخير هانيين صحة مزيان. كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في الفيديو جديد. ما تنساوش ال like، subscribe، تابوناو معنا في القناه. يلاه عاد بديتها، بغيتكم كلكم تدعموها وتهلاو فيا ب les j'aime وتهلاو فيا بشي abonné. الاخوان دخلوا عندنا، الناس اللي مهتمين بالسيارات راه اي حاجة كنبارطاجيها معكم. الاخوان اللي مهتم يدير لنا abonné ويخلي لنا like وخلينا شي تعليق، ومرحبا بكم في فيديو جديد. الاخوان انا كنبارطاجي معكم كل شيء على عينيكم. كتشوفوا معايا الطوموبيل اكسبريس غنية بالتعريف. الناس اللي مهتمة بالاكسبريس عائلية وحتى ديال الخدمه، هي عائلية وديال الخدمه. الناس اللي مهتمين مرحبا. انا كنبارطاجي معكم ال coffre شو كي داير. شوفوا الصالون ديالها كيفاش داير، تبارك الله، يعني واعرة على شكل كونغو. هذه على شكل كونغو، هذه على شكل كونغو. الكريك عندك السواد، روضات ال secours ها هما كنبارطاجيهم معكم. عندك فيها ال AdBlue، هذه فيها ال AdBlue. والصالون ديالها كما كتشوفوا معايا الصالون. المهم الاخوان ما عرفتش les options ديال الطوموبيل بزاف، سمحوا لي بزاف، حيت السيد اللي مهتم يتواصل معايا في الخاص، نعطيكم ال commercial غادي يوريكم كلشي، les options ديال الطوموبيل كامله، يشرح لكم كلشي. الاخوان اي حاجة غادي يشرحها لكم. انا كنبارطاج معكم كلشي، كنوصل لكم واحد الفيديو باش تشوفوا. الناس اللي باغا الاكسبريس، الناس اللي باغا الاكسبريس ها هي، ها هي الاخوان. شوف الجمالية الاكسبريس، شي حاجة واعرة على شي حاجة ناضيه. عندك ديك البوطونه كتقلب ال rétroviseur، كتقلب ال rétroviseur هذوك البلايص، وعندك تمايا ديك جاج électrique، وعندك تما بلاصة التليفون كتسارجي التليفون ديالك. الا بغيتي تسارجي التليفون ديالك كتسارجي تما، كتخليه تمايا نيت، كتسارجي التليفون ديالك وكتخليه كيتسارج على خاطره. الطابلو ديالها، l'écran ديالها، انا كنبارطاجي معكم كلشي الاخوان. المهم الاخوان خليو لنا شي j'aime، abonné.